ولكن في شيء مشترك ما بين كل الناجحين. صدقني اي واحد عنده انجاز هتلاقي عنده حاجات مشتركة مع الشخص التاني اللي عنده انجاز، حتى لو اختلفت ما بينهم اللغة، لو اختلفت العادات، لو اختلفت الثقافات، هتلاقي ان سمات الناجحين واحدة. مشكلتنا في الحياة كلها هي الفلوس. أنا بحب الفلوس وبحب الفلوس حبا جما، وانتي كمان بتحب الفلوس، وهو كمان بيحب الفلوس، وبابا بيحب الفلوس، وماما بتحب الفلوس. مفيش أي بني آدم على الأرض ما بيحبش الفلوس. الشركات موجودة عشان الفلوس، النزاعات اللي بتحصل ما بيننا وما بين بعض بسبب الفلوس، الاخوات بيتخانقوا مع بعض على الميراث وعلى الفلوس، الزوج والزوجة بيتخانقوا على القدرات والامكانيات وبرضه الفلوس، اهلك وحبايبك وكل اللي حواليك بيلتموا وراك او بيتلفوا وراك بسبب الفلوس. النهاردة هنحكي في فكرة كيف تصبح غنيا. ممكن يكون ده شعار الفيديو بتاعنا. اعمل سبسكرايب للقناة وتابعني عشان هقولك افكار ازاي تعمل ثروة او ازاي تعمل مبالغ مالية او الفلوس اللي انت بتطمح ليها وعايز توصل لها. كتير جدا بلاقي شباب وبنات كل احلامهم وافكارهم بتنصب على الفلوس. انا وانتي وهو وهي كلنا احيانا بنغلط الغلطة دي. الغلطة دي هي سبب دمارنا. يوم ما هتفكر في الفلوس انت من الاغبياء. انت هتكون من الاغبياء. صدقني اللي بيعوز يعمل فلوس او بيحقق ارقام كبيرة مش لازم يفكر في الفلوس. لو انت حتى موظف ما تفكرش في الفلوس في الاول. لو انت صاحب منشأة او شركة ما تفكرش في الفلوس في الاول. عشان كده هي فكرة الفيجن والميشن والجولز، فكرة انك ازاي توصل للرؤية بتاعتك. عشان توصل للرؤية بتاعتك وعشان تحقق ارقام معينة لازم تجزأ الرؤية بتاعتك، لازم تقسمها الى اهداف. الاهداف هي اصغر شيء في عمر البني ادم. لو انا عايز اوصل لشيء معين لازم ابص للشيء الصغير بتاعه. اول لما بقدر اعمل اتشيفمنت في الحاجة الصغيرة تأكد تماما هتوصل للشيء الكبير. لو انا مثلا على سبيل المثال عايز ابيع 100 قطعة المنتج، عشان ابيع ال100 قطعة للمنتج ده لازم ابيع القطعة الاولى. لو انا قعدت افكر ازاي ابيع ال100 قطعة عمري ما هقدر ابيعهم. لو في اي فرقة كورة مطالبة ان هي تجيب 3 اجوان عمرها ما هتعرف تجيب ولا جون، هتتوتر وهتضغط. هي نفس القصة لأي واحد فينا عايز ينتج ويحقق فلوس ويحقق أرباح أو يوصل حتى البوزيشن ياخد منه سالري محترم. لازم تمشي الموضوع خطوة خطوة. لو أنا عايز أجيب 3 اجوان لازم أركز في الهدف الأول. لو أنا عرفت أجيب الهدف الأول في المدة الزمنية المحددة صدقني هتقدر تجيب التاني. لو قدرت تجيبي التاني يا فاطمة هتقدري تفكري وتوصلي للهدف التالت. لكن لو انت يا فاطمة فكرتي بس في الهدف الأخير عمرك ما هتحققي ولا حاجة. هتتوتري، هتتطري جدا، هتقعدي تتشتتي جدا. فهنا المطلوب منك قسمي الهدف بتاعك، قسم الهدف بتاعك، قطعه. لو انت عايز توصل لبوزيشن عالي جدا في حياتك ابدأ اتقن في البوزيشن البسيط. لو انت النهاردة موظف صغير بياع صغير وعينك تكون مدير للشركة او المنشأة حاول تجيد في شغلانتك، حاول تكون ليدر بالاكشنز او بالافعال اللي بتقوم بيها. لو انت كبياع صغير بتعرف تنتج الهدف المطلوب من وظيفتك او بتقوم بالتارجتس المطلوبة تأكد تماما لما هيطلب منك ادارة المنشأة كلها هتقدر تديرها وتحقق الارقام بتاعتها. ارجوكم ما تفكروش في الفلوس كفلوس، فكروا في النجاح، فكروا في الاتشيفمنت. في ناس هتقول عليا هتقول لك الزلمه ده بيتكلم كلام فارغ. الكلام ده مش كلامي. ممكن حضراتكم تقروا في سكسس ستوريز لكل الناس الناجحه في العالم. عمرهم ما كانوا في البدايه شغوفين بالفلوس،
اقرا، ولو طلعت نموذج او موديل واحد فيهم فكر ان هو عايز يجيب كذا وكل شغفه وحبه في الفلوس وان هو بس بيفكر في الفلوس، عمرك ما هتلاقي ولا واحد. هبطل الشغلانة دي تماما. امشي خطوة خطوة، اطلع السلمة الأولى عشان تطلع السلمة التانية، ولو طلعت السلمة التانية هتوصل للتالتة، ولو وصلت للتالتة هتوصل للرابعة، ولو وصلت للرابعة هتكون شغوف بالخمسة، ولو وصلت للخمسة هتقدر توصل للستة. وهتلاقوا أفكار كتيرة جدا على فكرة الكيو والروتين والريورد، إن البني آدم فيه إشارات هي اللي بتحركه، وفي إشارات معينة لازم بيحاول يحافظ عليها. كل ما يشوف الإشارة بيقوم بالروتين والأكتيفيتيز بتاعته، ومع الكيو والروتين اللي انت هتحافظ عليه هتقدر توصل للنتيجة المرجوة. وهنا هتكافئ نفسك خطوات. لو عايز اوصل للسلمة رقم 100، يوم ما هوصل للسلمة رقم 1 تأكد انك هتوصل لل100. بلاش استعجال، بلاش افكار الهولك امبيشنز او مدمنين الطموح. كلنا حلو يكون عندنا طموح، لكن لازم نكون هاديين، لازم نفكر صح. البياع الشاطر المطلوب منه ينتج بشكل قوي جدا فكر في اول بيعة، ما تفكرش في ال100 بيعة. لو فكرت في ال100 بيعة اللي انت عايز تبيعهم ولا بيعة هتوصل لها. البيعة الاولى تمت، فكر في التانية. خلصت التانية، فكر في التالتة. خلصت التالتة، فكر في الرابعة. فكر لو عايز توصل لأعلى بوزيشن، اتقانك في البوزيشن الأولاني وإنك تحقق هدفك في البوزيشن الأولاني. فكر لما تبقى تيم ليدر إزاي مع التيم اللي معاك أو الكرو اللي معاك تطلعهم خطوات. إزاي لما تبقى مانجر أو برانش مانجر أو اريا مانجر تقوم بالتيم كله بالبرانشز كلها توصل للتارجتس. الشيء اللي بيتبني صح وصغير على أساس صح بيكبر صح وبتوصل بيه لأفضل نتائج. أنا بقول لك خلاصة خبرات وتجارب في حياتي، ما بزكيش نفس عليك، ولكن اسأل كل الناس الكبيرة في العمر. الناس الكبيرة في العمر هي اللي عدت بتجارب واكسبيرينس، هيقولوا لك الهدوء والصبر والتأني والالتزام والكوميتمنتس هم اللي هيوصلوك للي انت عايزه، وانك لازم كذا مرة تجرب ولازم كذا مرة تحاول. ولكن انا بساعدك اكتر، صدقني توصل للي انت عايزه في حياتك بانك تقطع اهدافك وما تفكرش في الحاجات اللي بتغرقك. اول حاجة بتغرقك، اول حاجة هي التفكير في الفلوس. فكر بدل ما تشتغل مليون شغلانة، جيت في شغلانتك، اتقن في شغلانتك، هتاخد اللي انت عايزه، هتوصل لأعلى بوزيشن. حتى لما موظف يقول انا اجيب واتقن في شغلي وشركتي ما تدينيش، مستحيل. هتبقى إدارة غبية، هيبقى عندهم سوء إدارة. لو انت بتكسبهم وبتحقق وملتزم وعندك الهابتس او العادات المطلوبة والاتشيفمنت المطلوب، الحياة كلها تتغير في الشركة. اي مدير او صانع قرار او مسؤول ما يحافظش على شخص مفيد جدا منتج جدا بيعرف يساعده انه يوصله للي هو عايزه، تمام، يبقى غبي. يحطه في دماغه وما يفيدوش وما يتعاملش معاه بالوين وين، يبقى عنده غباء. وما انصحكش تشتغل مع الاغبياء، سواء الاغبياء دول كانوا موظفين او الاغبياء دول كانوا صناع قرار او مديرين. حاول تسمع الفيديو ده اكتر من مرة. اللي انا بتمناه من اللي بيسمعني او بيتابعني فكرة الادراك، هو مش السمع. خد الكلام اللي بقوله وحاول تفكر فيه. What the message mean for you؟ الرسالة دي بتعني لك ايه؟ انت كم مرة فكرت في الفلوس؟ هل حققت؟ هل عملت حاجة؟ انت كم مرة فكرت بنيجاتيفيتي في شغلك؟ انت كم مرة عملت او ضيعت وقت كتير جدا عشان بس بتفكر توصل للقمة بسرعة؟ مفيش حاجة اسمها قمة. وحتى اللي بيوصلوا كده او بيطلعوا كده او بيحصل لهم ضربات في حياتهم ما بيقدروش يكملوا، لان بيبقوا وصلوا على سبيل الصدفة. هنا المشكلة بعد كده مش ازاي تنجح، ازاي تحافظ على نجاحك، ازاي يكون عندك قوانين الثبات،
ازاي يكون عندك الروتين الثابت اللي تقدر يكون بيه عندك الكاركتر اللي انت هتستمر بيه. احنا عايزين نغير، وانا مستني اسئلتكم ومستني كل الافكار اللي هجاوب عليها من خلال خبراتي ومن خلال تجارب ترميز كتيرة جدا ورجال اعمال بيعدوا عليا كتير جدا، بوصل لك افكارهم كل يوم، بتعلم منهم افكار. ولكن في شيء مشترك ما بين كل الناجحين، صدقني اي واحد عنده انجاز هتلاقي عنده حاجات مشتركة مع الشخص التاني اللي عنده انجاز، حتى لو اختلفت ما بينهم اللغة، لو اختلفت العادات، لو اختلفت الثقافات، هتلاقي ان سمات الناجحين واحدة. مختلفين، دول ناس يونيك، واليونيك دايما ما بنشوفوش بالنظرة الصح، احنا بنشوفه سلبي، بنشوفه مش ايجابي، بنشوف ان هو شاذ عن الواقع. انا ما بقولكش كيف تصبح غنيا، انا بقولك ازاي تكون انسان ناجح. ما تفكرش في الفلوس، الفلوس هتجيلك وتوصل للتارجتس اللي انت عايزها لما تطلع السلالم بالطريقة المظبوطة. استنوني، هنتعرف اكتر على افكار في تطوير شخصيتنا وفي ادارة منشآتنا.